الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الشخص أن كلبا ينبح عليه في المنام علامة أن هناك إنسان سفيه قليل المروءة يسبب له أذية وإزعاج كثير في الحياة، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن كلبا عضه وسال منه دما في المنام علامة أن أحد ما يريد أن يؤذيه أذية شديدة الأيام القادمة في ماله أو عمله، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أن هناك كلبة سوداء تنبح عليه علامة أن هناك امرأة متسلطة اللسان تؤذيه كثيرا بلسانها في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يلعب مع كلب أليف علامة أن لديه ابن محبوب في العائلة، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأى الشخص أنه يلعب مع كلاب أليفة ضالة في الشوارع علامة أنه يعتني بلقطة الأطفال في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة كلبا أسود في بيتها علامة أنها رأت شيطان على هيئة إنسان، لقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث رواه الإمام مسلم: الكلب الأسود شيطان. إذا رأى الرجل أن هناك كلبا عضه من ثيابه ومزق ثيابه علامة أن أحد ما يتبع هذا الرجل في كل صغيرة وكبيرة في الحياة، فعليه الحذر، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء أن كلاب سوداء تطوف حولها وتحوم حولها علامة أن هناك مجموعة من الرجال خبثاء يريدون أن يوقعوا هذه البنت أو الفتاة في الخطيئة، فعليها الحذر، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يهرب من كلبة سوداء علامة أنه يهرب من فتن كانت تواجهه في الحياة كثيرا، ومجرد أنه استطاع أن يهرب من الكلب علامة أنه يستطيع أن يهرب من هذه الفتن، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه أكل من لحم الكلاب في المنام علامة أنه سوف ينتصر على أحد كان يريد أن يؤذيه في عمله أو في بيته، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن الكلب يسبح في الماء في المنام علامة أن هناك إنسان دنيء الطبع يسبب له مشاكل كثيرة في الحياة، فعليه الحذر منه، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. صحيح الإمام البخاري. وبعدين هنا قال لك في اليوم بيبدأ من أول صلاة الفجر اللي عند غروب الشمس. لو انت قلتهم باستمرار هياخدوا منك 5 دقايق أو 7 دقايق. سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده. ممكن بقى وانت ماشي في الشارع تقول سبحان الله وبحمده، راكب مواصلة تقول سبحان الله وبحمده، طوالي بقى تفضل لسانك رطبا بذكر الله عز وجل.